أنا وصديقتي بمقابلة نساء ورجال عربا ويهودا يبلغون من العمر 80 عاما فأكثر، لنسمع منهم عن أحداث سنة 1948 وعن تجارب الاحتلال الإسرائيلي لفلسطين سنة النكبة، ماذا حدث لأراضيهم من يسكنها اليوم وماذا يشعرون، والفلسطينيين الذين يعيشون هناك كيف يشعرون اليوم كمواطنين في دولة إسرائيل. شمخ أحلى بلد عندي إياه. لوين انت؟ شمخ جنب طبرية وجنب على طريق بيسان، اتفاق تاع بيسان. طريق طبرية ومش... احنا بيتنا والبحر. مشتاقين؟ لا اشتقت، بس شو بدي اعمل؟ ما رحتيش ولا مرة؟ ما خلونيش افوت، صرنا من برا. אוכלוסייה ערבית מתחילה להתנגד, כי זה לא באים שניים שלושה, באים יותר ויותר ויותר ויותר. כן, כן, הרגישו שהם באים לקחת את המקום זה מפחיד, כן, זה מפחיד. זה מפחיד. احنا هربنا، بدنا نرجع على المشهد من طريق كسال، وكان الطخ كتير على الناصري، وحكوا انه اذا بيسلموا الناصري، يعني طلع رئيس البلديه والخوري وشفناهن تاكسي طلعوا من الخانوق، من طريق النمساوي، من شارع النمساوي، ووصلوا سلموا الناصري. فهم في القهوة إن بده يكون في احتلال في فترة قريبة جدا، فروح على بيته وبسرعة، بشكل سرعة بتتخيليش، بخلال يومين ثلاث باع دكانته، كان عنده دكانة، كان عنده مشاكل في حيفا، فباع دكانته روح على الضفة. לא, אבא שלך נפצע בבית, הכדור הגיע מהעין שירו ופגע לו בבטן, ולקחו אותו לבית חולים. זה היה. למחרת נסענו לבקר את אבא, אבל אחרי שעה שהיינו שם אז הוא נפטר. נפטר שם؟ כן. أنا بدي أطلع على الاستحكام أصلا، الرصاص صار كل شيء يقع على راسي. אני ראשית חושבת שצריך להכיר בנכבה. עוד לפני הכל להכיר שהיה פה כאב וקושי ששני הצדדים סבלו. זה הדבר הראשון, כי אחרת את לא יכולה להמשיך לדבר בכלל. זכות השיבה יכול להיות, אבל הוא צריך להיות גם הגיוני. אני לא יכולה להגיד פתאום כל הערבים חוזרים, מפני שאין מקום וזה עוד פעם המתח יהיה. זאת אומרת, אם אני מזמינה מלחמה, עוד פעם לא השגתי כלום. نهار ما احتلوا عكا كنت ماخذ نقل الدخان مفروم للرامي حد سحمات، التقيت انا وواحد، لك يا عمي شو السيره؟ قال سقطت عكا، قلت سقطت عكا وشي ماشي من غير. רשמי אותו, אבו ג'ינדי. הוא היה להיט בחייאות. אני חושבת שהוא היה מחברון, אבל הוא עבד גם בירושלים. הוא ניהל את הכנופיה הערבית. يعني هلا شيء يضربوا علينا نضلنا متخبيين نخاف. فترة الحرب. اجينا لهون فترة الحرب. فترة الحرب. عند بنات حماي كنا ساكنين هون، واخذنا بيت بعدين وقعدنا وعشنا هون كل، بس جوزي انأسر هون، لما اجى لهون أسروه اليهود. كان في سبب؟ لا ولا شيء، كانوا يلموا اليهود، يلموا الشباب ياخذوهم. سنة 48 شو بتعني لك؟ 48 نكبة، نكبة شعبنا، تهجير شعبنا، احتلال، ظلم. إنه أنا عربي فلسطيني داخل هذا الكيان، إلي جذور، إلي ثقافة، صاحب حضارة، مش مجرد شعب على الهامش. لأنه كانت توصلنا أخبار إنه الجيوش اليهودية الإسرائيلية عم بيحتلوا القرى العربية وحدة وحدة، ابتداء من الجنوب وحتى الشمال. وإحنا هون طبعا كنا في وسط الجليل الغربي، كنا دائما خايفين من الحرب والاحتلال الآخري. قبال العمارة صاروا يطخوا كتير كتير عليها، وإحنا طلعنا، خفنا وطلعنا، وصلنا الخانوق. كان ملان ناس بدهن يهربوا كمان عن طريق لبنان أكيد. وهناك في من جيش الإنقاذ أشخاص من العراق، من سوريا، أجا من الأردن، ما نعرفش ساعد، بس كانوا بدهنش خلونا نهرب. היה הרבה אי שקט, היו מאורעות של כל מיני כנופיות שתקפו אותנו, והיו גם תנועות, איך נאמר, במחתרת, כמו הגנה, כמו אצ"ל, כמו לח"י, שהם פשוט היו אנשי המשמר כביכול. זה מה שהיה. 48 العالم كله فلسطين بالذات كلها هربوا، طلعوا على لبنان وعلى الدنمارك وعلى كل الدول. العالم اللي صار لما فاتوا البريطانية لهون صاروا يقتلوا بالعالم عن جنب الطرف، كل بلد يقتلوا 50 60 واحد، والعالم تشوف العالم ميت على الارض كلها تهرب. رحت على لبنان كان عمري 7 سنين، قعدت انا 2.5 بلبنان، رجعت امي وابوي واخوي اخذوني. احنا من اهالي عكا رحلوا من الخوف. من الخوف. السهلية كليتها احنا هون. 48. ايه فوت عربي، بس يشوفوا عربي دغري. يعني كان في عشتوا الخطورة نفسها، عشتوا هاي المرحلة الصعبة. الإنقاذ عملت الجامعة العربية 10,000 جندي بقيادة فوزي القاوقجي حتى يدافع عن فلسطين. ما دافع عن فلسطين، وإنما باع القرى وقبض ثمنها. לפי דברי המרואיינים ששני הנרטיבים עברו תסכול, פחד וחרדה של מלחמה נוראית. שנת 48 היא במובן ההגיוני כל מדינה על חשבון ארץ אחרת שנקראת ישראל ונכבה לפלסטינים. משם נוצר הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, ומאז המאורעות באמת גברו בקרב הערבים. חלקם קיבלו את המציאות וחלקם לא, ועד היום קיים הקונפליקט על רקע גזע, דת ושטחים. صار في ثقة متبادلة أكثر. هذه الثقة الحرب عدمتها. في إحنا بنحكي وبنطالب بالمساواة من قيام الدولة، فاليوم فيش مساواة، دائما السياسة العنصرية بتكبر، العنصرية بتزيد وإلى آخره. فأنا دوري اليوم إنه أقول له للعنصري إنه لا، أنا بحكي بالسلام. אין בעיה, ולא יישא גוי אל גוי חרב, אם לא יישא, אם לא אחד יהיה נגד השני, אז יבוא השלום. بدكم سلام معنا، اعملوا دولتين، دولة يهودية ودولة فلسطينية.